حابب تتعلم برمجه صح؟ طب حابب تعرف ايه هو المتغير وهو فايدته؟ طب عايز تعرف ازاي احنا بنحفظ الداتا في السيرفر بمختلف انواعها؟ خليك معايا وانت هتعرف كل ده واكتر. السلام عليكم، انا احمد نجيب محمود. دي اول حلقه من حلقات برمجه ببساطه. الهدف من السلسله دي ان احنا نتكلم عن مصطلحات برمجيه ونبسطها ونفصصها ونعرف اصلها وفصلها عشان تثبت المعلومه في دماغنا ونكون واحنا بنشتغل بيها عارفين هي ليه وعشان ايه. واول حاجه النهارده حابب اتكلم عليها في اول حلقه هي المتغيرات او الفاريبل. خلونا نعرف ونشرح بالتفصيل ايه هي المتغيرات واللي بنستخدمها وامتى نستخدمها وازاي. خلونا نتفق ان اي برنامج سواء ويب او ديسكتوب او موبايل ابلكيشن لازم البرنامج ده هيكون في داتا. اوكي، فمعنى ان في داتا معنى كده ان احنا محتاجين نخزن الداتا دي في السيرفر، لان كل ما اليوزر يفتح الموبايل ابلكيشن او يفتح الويب او يفتح ايا كان نوع البرنامج يعني هيحتاج يشوف الداتا دي. اوكي، طيب طالما احنا هنستخدم الداتا دي اكتر من مره معنى كده ان احنا اصلا محتاجين نخزنها. طيب هي ايه طرق تخزين الداتا؟ بص يا سيدي، الداتا احنا بنخزنها في السيرفر على حسب انواع. يعني مثلا احنا عندنا صور. اوكي، الصور دي احنا هنخزنها في السيرفر في فايلات. يعني مثلا عندنا صوره بي ان جي فاكيد اسم الصوره دوت بي ان جي. عندنا فيديو كذلك الفيديو دوت بي ان جي. اوكي، طب عندنا مثلا داتا نصيه زي مثلا معلومات، انفورميشن، تحليلات، كل الكلام ده. الكلام ده ما ينفعش ان احنا نخزنه في فايلات، هيبقى صعب جدا ان احنا نقرا ونستعلم عنه ونعمل عليه كويريز كتير اثناء عمل البرنامج. ده هيتقل البرنامج جدا. ففي مكان تاني احسن ان احنا نخزن فيه الداتا وهي الداتا بيز. فالداتا بيز هتمكننا ان احنا نخزن فيها الداتا واحنا جايين نستعرضها هنعمل عليها كويريز كتير ونقدر نطلع داتا معينه بشكل معين. عندنا داتا صغيره زي مثلا رقم، حرف، اسم محتاجينه بس في وقت معين، مش هنحتاجه كتير. حاجات داتا قليله جدا هنحتاجها اثناء عمل البرنامج بس، وبعد ما البرنامج يقفل الداتا ما بنحتاجهاش تاني. طيب في الداتا الصغيره دي بقى احنا عايزين نحفظها، فنحفظها فين؟ لا ينفع في فايلات ولا ينفع في داتا بيز زي ما قلنا، يبقى نحفظها في الرام. طب ازاي نحفظها في الرام؟ هنا بقى يجي دور المتغيرات. خلونا نعرف ايه هي المتغيرات. تعالوا بقى احكي لكم قصه المتغيرات وليه اصلا بقى في متغيرات. في الاول برمجه الكمبيوتر كانت صعبه جدا، فمع الوقت بدا يظهر ان في تول جديده بتظهر وفي امكانيات جديده بتظهر بتسهل علينا احنا كمبرمجين ان احنا نقدر نبرمج برامج تكون ادائها عالي في اسرع وقت. طبعا الهدف من البرمجه ان الاله هي اللي تحل محل الانسان في العمليات الصعبه وفي حساب العمليات الصعبه. طيب طالما هي هتحل محل الانسان والانسان هو اللي صنع البرمجه، هو اللي صنع كمان الاله، فاذا هي هتفكر زيه لان هو اللي صنعها. خلينا اديلكم مثال على المتغيرات وازاي المتغيرات دي بتشتغل في الرام وامتى بتتمسح من الرام. لو افترضنا ان في الرسمه دي ان ده مخ الانسان وانا قلت لك مثلا احسب لي 2 زائد 3، لا اراديا المخ هيشتغل، هياخد 2 رقم 2 ورقم 3 ويعمل عمليه كالكوليشن ويطلع رقم 5. اوكي، وانت دي تقول لي 5 يعني 2 زائد 3 5. كل ده بيحصل في دماغنا. وطبعا المخ عشان ينفذ العمليه ديت فهو عنده اكتر من معطى، عنده رقمين ورقم هيطلع جديد، فبياخد كل معطى يحط في ملف صغير كده او ذاكره صغيره. عندنا هنا 3 معطيات ونتيجه. المعطى الاول هو الرقم الاول، الرقم الثاني ده المعطى الثاني، المعطى الثالث نوع العمليه بالظبط اللي هي عمليه الجمع، النتيجه هي رقم 5 اللي هو الناتج ما بين عمليه الكالكوليشن. طيب لو انا قلت لك بقى اعمل لي برنامج يجمع لي نفس الرقمين دول بالظبط، طيب تعالوا بقى نشوف ازاي الكمبيوتر هيعمل الكلام ده، او تعالوا نشوف ازاي العمليه دي هتتم في البرمجه. لو افترضنا ان دي الرام بتاعتنا زي ما عندنا الجنب الثاني المخ، هيبقى عندنا في الخانه الاولى القيمه الاولى، وهيبقى عندنا في الخانه دي القيمه الثانيه، وهيبقى عندنا في الخانه دي النتيجه بتاعه عمليه الجمع. طبعا انا مش عايز ادخل في تفاصيل كتير ازاي السي بي يو بتستخدم الرام وبتقرا منها وبتبص لها الداتا وبتحسب، لكن خلينا نتكلم ببساطه جدا على الجزء اللي يهمنا وهو جزء حفظ الداتا في الرام عن طريق متغيرات. طيب دلوقتي السي بي يو هتاخد القيمه الاولى وتجمع عليها القيمه الثانيه اللي هي في المخزن الثاني وتحطهم في مخزن جديد خاص بالنتيجه. فانت كمبرمج انت كل اللي يهمك بس ازاي تكتب متغيرات، تمام؟ وكل متغير هتنشئه هيكون له مكان في الرام وفي القيمه بتاعته. طيب دلوقتي نفهم ايه الكلام ده كله؟ نفهم ان المتغيرات هي وسيله لحفظ الداتا في الرام عشان نقدر نستخدمها طول ما البرنامج بتاعنا شغال، واول لما البرنامج بيقفل كل الداتا دي بالمتغيرات بتتمسح من الرام. يعني ببساطه احفظ الداتا دي بشكل مؤقت في الرام. طبعا المتغير ده هو بيشاور على ادرس معين في الرام، يعني
يعني مثلا كل مخزن في الرام بيكون له ادرس، المتغير بيمسك الادرس ده وعن طريق الادرس يقدر يعرف المخزن بتاعه فين بالظبط في الرام، زي الصوره اللي معروضه دلوقتي على الشاشه. طيب تعالى نعرف دلوقتي ايه هي فئات المتغيرات. عندنا اول حاجه، اول نوع هو نوع متغير العادي اللي انت ممكن تحط في داتا دلوقتي وتيجي كمان سنتين تغيرها، او ممكن تيجي كمان شويه تغيرها. يعني النوع ده متغير تحط فيه داتا في اي وقت وتطلع منه داتا في اي وقت وتغيرها في اي وقت من دون اي مشاكل، زي المتغير بتاع العمليه الحسابيه. الاول كان فاضي، بعد كده بقى فيه الناتج، صح؟ وتقدر تكتب النوع ده من المتغيرات في كتير من البرامج عن طريق كيورد ليت او var او string او int او ايا كان الداتا تايب بتاعه المتغير بتاعك. زي مثلا في الجافا سكريبت احنا مثلا بنيجي نكتب متغير بنكتب let او بنكتب الفار. ممكن في السي شارب ممكن نحدد الداتا تايب الاول او ممكن نكتب فار على طول عادي. ومع الوقت اصبح عندنا نوع جديد وهو الكونست، والنوع ده من المتغيرات الداتا اللي بتتحط فيه ما بتتغيرش، نقراها عادي جدا في اي وقت انما ما نقدرش ان احنا نغيرها. وفاكرين لما قلنا ان البرامج او البرمجه بتشتغل زي مخ الانسان؟ لو انا مثلا سالتك انت مواليد سنه كام هتقول لي مثلا 94، هل انت حبيت تحسب انت مواليد سنه كام؟ لا. هل 94 او سنه 94 ممكن تتغير من دماغك او ممكن تتغير طول ما انت عايش؟ لا يمكن تتغير، لان دي قيمه ثابته معاك طول ما انت عايش، تمام؟ كذلك البرنامج بتاعك بالظبط، احيانا بيكون في قيم ثابته عايزينها طول ما البرنامج شغال، عايزينها طول ما البرنامج شغال ومحدش يقدر يغير فيها. عشان كده بنستخدم النوع او الفئه كونست، وكونست هي اختصار لكلمه كونستنت، يعني ثابت وما ينفعش نغير قيمته مهما كانت. وطبعا ما ننساش اول لما البرنامج يتقفل كل المتغيرات دي بتتمسح من الرام. مش احنا اللي بنعمل كده، لكن في حاجات في البرمجه، في كل لغه برمجه هي مسؤوله عن امتى المتغير هيطلع من الرام وامتى المتغير هيتضاف في الرام، طبعا عن طريق يعني المتغير بيكون داخل بلوك معين، فلما البلوك ده بينتهي او بنيجي مثلا على اخر حته في البلوك بتخلص فالمتغير بيروح من الرام. كده احنا عرفنا ازاي بنحفظ الداتا في الرام، وازاي عن طريق طبعا المتغيرات، وازاي بنحفظ الداتا بمختلف انواعها، يا اما على السيرفر في فايلات يا اما في داتابيز. المهم لما تيجي تبرمج بحاجه لازم تكون عارف الاول ازاي بتشتغل. يعني مثلا انت مثلا لو مسكت برنامج وقعدت تنشئ متغيرات كتير ملهاش لازمه، متغيرات كتير كلها بابليك، فالمتغيرات دي كلها واخده مساحه من الرام، فبالتالي ده هيأثر على البرنامج وهيأثر كمان على جهاز العميل. فعشان كده لازم تعرف ان المتغيرات دي طول ما انت قادر تستخدمها في البرنامج، طول ما هي في الجنب التاني موجوده في الرام محفوظه واخده مساحه من الرام، تمام؟ عشان كده ما تستخدمش متغيرات بس الا فعلا كنت محتاجها. عندك الداتابيز، عندك الفايلات تقدر تتعامل معاهم لو انت هتحط داتا كتيره فيه، تمام؟ يا رب تكون الحلقه عجبتكم، واعملوا لايك وشير للحلقه، واكتبوا لي في الكومنتس عايزين حلقات ايه تاني، او ممكن نتكلم عن ايه تاني من مصطلحات برمجيه في الحلقات اللي جايه من برمجه ببساطه. شكرا والسلام عليكم.